السلام عليكم ورحمة الله، وياكم أبو شهم والأكثر تداولا. انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي موضوع إلقاء القبض على البلوجر تيسير العراقية، بس شفت فيديو أنه توضح تنفي هذا الشيء وتوضح سبب اللي الانتشار. أتمنى تشوفوا وياي. مرحبا عليكم أصدقائي. طبعا بالنسبة للموضوع الأخير الانتشار وأخذ أكبر من صدى، أنه هي صارت من الحباية كوباية، وأنا شنت دا ألعب جولة وعلى نيتي ما أدري أنه الموضوع يكبر، وشايل نعمة الله بيدي. الموضوع هو موضوع موزاية دا أكلها، الموزاية كانت مايعة، كانت خربانة، والعسل منها منا ومنا دا ينقط. الدنيا تنقلب على شنو، الأمة تنقلب على شنو، البيجات اللي دا تكتب إلقاء القبض على شنو، شنو مجرماني، سارقة، ناهبة، إنسانة قاعدة ببيتي وعندي أطفال، كافية خير شري. لو أنتم بس يعني تعلمتوا على التكسيرة، تعلمتوا على ظلم الناس، عمي خافوا الله، اتقوا الله، شوفوا الدنيا بياحة. وإذا أني كنت مسوي هذا الشغلة من غير قصد وعلى نيتي وأنتم افتهمتوها بغير قصد، فأني آسفة عمي وأعتذر. بالنهاية هذا بلدي وأنتم أهلي وناسي وأخليكم على راسي، لكن هذا الموضوع ما يستوجب أنه يوصل لهاي المرحلة. زين، وحسبي الله ونعم الوكيل على كل من سوى هذا الخبر، أو على كل من نشره، وعلى كل من كسرني ويريد يكسرني أنا وأطفالي. ما عندي غير الله سبحانه وتعالى أتحسب به.